اهلا وسهلا بقناة رورو Games. اليوم راح نلعب ساكورا. شفتوا خلصت عيدي وانا بس ايش عم حطيت ملابس ملابس العيد وسويت شعري واكلت هيك في مكان فخم. تا هات بروح ايش انا لسه مغمضة عيني. okay هون هون بنام. بس هيك نومة ما بسوي اشي. okay ما حعمل sorry دفشتك، ابعدي عني انتي حلي عني. هون في اشي. لا صح ما في اشي. okay بدي ليش ما بقدر امشي؟ مشوني. في هون اشي؟ لا هون اشي. okay طيب انا حنزل. ايوه هنزل هطلع برا. هذا زي كأنه قصر. هون بيكونوا في ناس، بيكون زي ما بعرف امير ولا ملك، واثنين بيخوفوا مين ما بعرف. بس اي هون هون لا مو هون. متأكدين؟ ايوه هدول. انت مين؟ هل انت عروس؟ مين هاد؟ عملت له هاج. ليش هيك شعره؟ بس هذا مين؟ هات بنجرب نخليه انه يحبنا صح؟ زي حبني. هلا انا بقدر اسهل على حالي واحكي له زي تعال خد، بس ممكن ما يقبل. انت بتحبني؟ لا صح. شوف كيف نظرة هذا، معني بحكي له I love your hair، مع خلاص لا أصحاب، أنا وهو أصحاب. خلاص بنلاقي عريس في العيد، هيكون في زواج في يوم العيد. بس هتخليه يحبني أول ومن غير لك شعرك ممكن تخلصني. أيوة حكى لي أيوة. فايش رح نسوي؟ رح نغير شعرك. ايوه يعني ايوه بالضبط. okay clothes. ايش بدي احط لك؟ prince؟ لا هحط لك suit، بدلة يعني. بس ايوه تمام. okay انا هلا بروح على بيتي، بروح طبعا بلبس عرسي، بلبس هيك فستان جميل. ف ايوه ويلا بروح على ال wedding. لو بدي اروح على ال wedding بدي اشيل الاثنين هدول، فهدول الحلوين بدي اشيلهم عن خلقته. فانتو يا حلوين تعالوا كيري بتكونوا هنا مش بخلقتي. يلا wait بحكي لكم بعدين ايش. بروح عند ال wedding وباخد الزلمة، اخده. تعال تعال عادي تعال. okay وكيري وهنا هون كون مع زوجتك. wait حكينا wait. تمام تمام. انا هسه بدي اتهنى هاد اجيب زوجي اول. وين؟ تعال hold hands. يلا اول يوم العيد هيكون في عرس، عشان هيك يكون زي عيد وزواج. فانا زي العرس بيكون ايش اسمه. إذا بيكون رمضان بعدين هيك عيد، بس بيكون كمان حفلة عرسي، فاهمة ازاي؟ شوفوا هيك شكلي بس يلا. طب هيك بتطلع فيي زي ياع، انتي مقرفة. شوفوا شكرا، شايفين انا احلى منكم. ايوه غاروا عيطوا يلا ابلعوا. ها بعدين هي مين؟ okay بدي اسيبك لو سمحت، bye I love you. تمام wait، ايوه انت شو قصتك؟ ممكن انت تخونيني معه. ايه شوف اوريكي عشان اسوي. okay wait كري. تعالي كري وانت كري hold hands. اي طيب hold hands wait. يا انا قلت لك wait، انا حكيت wait صح؟ بدي ابين انه زي انت بتخوني، فاهم؟ عم بخوني، شايفين؟ عم بخوني. انا بدي اروح، انا بدي اروح اعيط في يوم عرسي والعريس خاني. عيطوا. بعدين شو بدنا نسوي؟ هيك نقتل، بدنا نروح نقتلهم وبعدين بقرر انتقم. لازم انتقم، ما رح نسكت صح؟ فزي تعالوا ننتقم، ننتقم، يلا ننتقم. دين. جميل، انتقام جدا حلو. وبس بنشوفكم فيديو الجاي، bye.